انطلاقا من القول الشائع قليل من السم ينفع، دشنت الهيئة العامة للزراعة والثروة السمكية حزمة إجراءات وقائية واحترازية تهدف إلى منع تسلل فيروس 2N9H أشد تحولات إنفلونزا الطيور فتكا إلى البلاد، وذلك بعد ظهور إصابة بهذا المرض في إحدى دول الجوار. الهيئة باشرت إجراءات صارمة للحجر الصحي في المنافذ الحدودية وخطة طوارئ متكاملة بالتنسيق مع جهات أخرى معنية في الدولة كالصحة والبلدية والداخلية والمالية للحيلولة دون نفاذ الفيروس إلى الثروة الحيوانية الوطنية وما قد يحمله ذلك من انعكاسات خطيرة على صحة الإنسان، فإذا كان الدواء مرا فإن الداء أمر، وخسائر مادية جسيمة أضرت بالقطاع الحيواني المحلي جراء انتشار للفيروس عام 2008 لا تزال ماثلة في الأذهان. وأمام القدرة المرعبة لفيروس إنفلونزا الطيور على التغلغل بين الحيوانات والدواجن، وضعت الهيئة العامة للزراعة خطتها الاحترازية استنادا إلى التعليمات وطرق الوقاية المعتمدة من قبل منظمة الصحة العالمية للصحة الحيوانية، وأكدت عدم التهاون في تفعيل كل القوانين والإجراءات اللازمة للحيلولة دون تسلل المرض وانتقال عدواه بين الحيوانات، فالنعجة الجرباء تعدي القطيع كله.